أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا سبحان الله. رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. क्या बात, अल्लाहु अकबर. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني. सुभान अल्लाह. क्या बात है जी, माशाअल्लाह. ومن عصاني فإنك غفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا सुभान अल्लाह. رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. कमाल है, माशाअल्लाह. अल्लाह मज़ीद फज़ीद. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. हसन या शेख, क्या बात है, सुभान अल्लाह. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس
رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم سبحان الله. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله कमाल जिंदाबाद जी. وما يخفى على الله وما يخفى على الله ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله माशाअल्लाह माशाअल्लाह. وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء الحمد لله
अल्लाहु अकबर। الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء صدق الله العظيم। क्या बात है, बड़े ही ज़ौक़ नाल